المراه قالت لي هكذا، ارقد شويه ارقد شويه. قلت انا مانيش باغي نرقد، نلقى ربي. ربي قالك انها لا تعمى الابصار انما تعمى القلوب التي في الصدور. معناتها الابصار jamais تعمى الابصار، لكن العمى القلوب هو اللي واعره، فهمت؟ واللي تلقاه يبصر ويشوف واسمه، بصح راه في الرذيله وراه في المنكرات. صح. احكي لنا الحاج، انت لما جيت لهذه الارض المباركه واش ربي راك هذا تحس كيف تبدل؟ ربي جابني وسخر لي ناس كيما انت وجابوني وجاو للباب، طبوا لي في الباب، ما يعرفونيش، وقال لي انت بن يطو، قلت له نعتوه لهم. قال لي انت بن يطو، قلت له واه انا بن يطو. قال لي صنع ال passeport، قلت له مانيش صانع. قال لي روح صنع ال passeport بس تروح العمره. والله ما كنت لاقي في الدار، صليت ورقدت. جات تسمع التطيبه، المراه قالت لهم شكون انتوما؟ قال لها احنا مستحقين بن يطو. يا خالد، قال لي جاب لي، قلت له واه. قال لي صنع ال passeport، صنعت ال passeport. ال passeport قاعد 5 ايام، ما كان الناس يقول 8 ايام. ال passeport بالقوه تاع الله قاعد لي 5 ايام. 5 ايام، الناس يقعد لها شهر. واه. قاعد لك 5 ايام. يعني ال passeport يجري، عرفت روحي باللي شبهت جدودي، شبهت عمامي، كاع حجوا بيت ربي، واحد في الطياره، واحد على كرعيه، راح حجوا على كرعيهم، وحج في البابور حجوا. واه.